شرفة السلام عليكم. الوغ في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نشوفو لا تكنيك اللي تكون في لا فورماسيون. دونك سي اون تكنيك اللي كنخدم فيها شويه ديال الماتيريال سي سور. بون فيها لا كروماكي باش كيبان لكم غير وجهي ما كيبان لكم شنو كاين مورايا. سا مارش. كنخدم اوسي اون تابلت غرافيك ان بون ميكرو وشويه ديال ليكليراج اي ان فون فيغ لي موراي اللي ما كتشوفوش نتوما اللي ملي كدير واحد الثوب خضر موراك البيسي كدير له واحد ليفي كيخليه انفيزيبل سي بون. هادي نقطة. Donc, comment ça se fait pour lier tous ces trucs-là? On utilise le logiciel Camtasia, désolé. Camtasia اللي هو ما نكتبش عليكم احسن لوجيسيال زعما بان لي الى حدود الساعه، لانه غير تقريبا نهار الحد ولا السبت فوالا كنت باغي ندير لا فورماسيون باكتيف بريزنتر، هو لوجيسيال زوين، ولكن كامتازيا زعما في المونتاج فهذا بان لي بانه تري بويسون و فاسيل زعما يوتيليزي. C'est vrai pour les professionnels, ça sert à rien, mais au niveau de l'enseignement, ça facilite la tâche beaucoup. بالنسبة لينا حنايا هو داكشي اللي خاصنا، هادشي اللي كنشوف انا مزيان. واخا نشوفوا شنو نقدر ندير دابا في البيسي. دونك كتشوفوا وجهي، كتشوفوا البيرو ديالي، نقدر نحل اي دوكيومون، بغيت مثلا نمشي ترافاي، نمشي سيمستر 1، نمشي مثلا دوزيام اني كوليج، نمشي لاديسيون سوستراكسيون، نمشي بي دي اف. فوالا نافيشي البي دي اف ديالي كيما بغيت. مثلا انا كنفضل ناخذ لا مواتي ديال ليكرون صافاش، كنافيشي فيه لو سوبور دو كور باغ اكزومبل ريغل 1 و بون سي ان ديابو. دونك نورمالمون خصني سوب ديفيزي هاد لو ديابو هذا لا ريغل بوحدها تافيشا موراي تافيشا لي ليكزامبل هذا. انا ما قطعتوش وصافي، هذا اللي كاين. سينون يمكن لك مثلا دير بالباوربوينت، يمكن لك دير بالوورد، يمكن لك دير يعني لو سوبور دو كور اللي موجود نتايا تافيشي كيما بغيتي سا مارش. الوغ كو مازلنا اون دارنيير تكنيك اللي نشوفوها في هاد لا فيديو هي لا تابلت غرافيك اللي غنخدمها دابا سا مارش. غادي نمشي ندير الوان نوت ديالي ونخلي en même temps le support du coup affiché comme ça et voilà. par exemple نمشي مثلا ديجا نمسح بعدا شنو عندي هنايا ça marche. نمسح هادشي اللي عندي، ومثلا هاد الاخر لا ريغل اللي انا مافيشي par exemple la somme de deux rationnels qui ont le même dénominateur, par exemple a sur b, ou bien bon a sur c, désolé, plus b sur c est égal à a sur b, le tout sur c. Un exemple, par exemple 2 sur 3 plus 1 sur 3 c'est combien? C'est 2 plus 1 sur 3 c'est 3 sur 3 est égal à 1 tout simplement. Voilà. Et bon, j'explique pas, mais quand comme زعما شنو هما زعما les trucs les ممكن تستعملوا. Donc c'est un mélange de la chroma key avec la tablette graphique, avec un micro, avec tout ça. Donc la question qui se pose واش انا خصني نوجد هذا الماتيريال هذا كله باش نبدا؟ لا ماشي ضروري. Donc le strict minimum هي une caméra اللي انا مثلا مستعملها دابا، كاميرا عاديه من هذوك اللي كانوا كيخدموا في لي كلاس في ليكول. المهم كاميرا تكون بلوز او موان زوينه، كديتيكتي بيان لي كولور. باغ اكزومبل هادي كديتيكتي لا كولور فيرت، شويه د ليكليراج بيسي وصافي، و تانستالي لو لوجيسيال كامتازي عندك في البيسي، وزعما بلو ستريكت مينيموم باش غادي دير لو كور ديالك، يعني براسك كيبان كيما كتشوفوها كيما كتشوفوني، ومثلا هكا بلوكو كتافيشي لو كور وانت كتهضر وانت كتاكسبليكي. فوالا كتولي كتافيشي لي تروك بالبيسي. هذا لو ستريكت مينيموم. مع الوقت كل مره كنشريو بياسه، كل مره كنديرو كذا، كل مره باش كنديفلوبيو هاد لو تروك هذا. مي زعما دو باز سي ان ميلونج دو تو، سي ان ميلونج دو لا كروماكي مع شويه د ليكليراج. مع ما كرهتش نصور لكم البيرو ديالي، ولكن مرون ما بولا هنايا، توب هنايا، لي تروك هنا ما يصلحش هذا مكان. سيدي تبارك الله عليكم. دونك لي سي دير هادشي والابليكاسيون سي سور كو هاد الفيديو هادي ما غاديش تستافدوا منها، يعني كنوريكم ان ايشانتيون زعما دو فيديو سا مارش، مي زعما لي سي دير هاد هو اللي يكون في لا فورماسيون ان شاء الله في ليكول. يلا سيدي تبارك الله عليكم، تحياتي، et à la prochaine.